يمكن نقول أن أهم ما حققته الكلية ديال في الحقوق بسلا هو أنها خلقت في كل الحقوق في مدينة سلا نشاط تعليمي، نشاط تربوي، نشاط علمي اللي خلقت اللي خلى هذه المؤسسة تكون كتلعب دور قاطرة وحاضنة لمدينة سلا، لأنها من أهم مكونات مدينة سلا، وبالتالي مؤسسة اللي كتسهر على تكوين طلبة مدينة سلا، وكذلك من قبل أحواز مدينة سلا. هذا أهم شيء كمؤسسة ذات الصداق مفتوح. كذلك هنا أن مؤسسة اللي وكبت الإصلاح منذ 2003، اللي خلقت مجموعة ديال التكوينات اللي كتواكب متطلبات المجتمع المغربي، متطلبات سوق الشغل، متطلبات الناشئة ديال مدينة سلا وشباب سلا. مؤسسة اللي خلقت مجموعة ديال الروابط مع الفاعلين المحليين لمدينة سلا، وهذا كيف كتعرفوه كيلعب دور كبير في تطور المدينة كمدينة كمكونات المدينة، الرباط والجهة. مؤسسة اللي خلقت كذلك أقطاب لبحث وتكوينات ذات مستوى عالي، تكوينات أساسية وتكوينات ممهنة، مكناش بأن هذه الكليات تقوم بدورها اللي تخلقت لشأنه. أهم الخاصيات ديال الكلية ديال سلا، وكذلك من هذا مكنوا الإصلاح الجامعي ديال 2003، وأن الكلية كتخلق تكوينات كل 3 سنوات أو 4 سنوات ذات طابع ممهن اللي كيمكن أنه الخريجين يشتغلوا في مجال معين. وبالتالي كانوا تكوينات في الأبناء، كانوا تكوينات في الجنائي، كانوا تكوينات في الاستشارة القانونية، كانوا تكوينات في التنمية المستدامة، كانوا تكوينات في لي زاجون ديفلوبمون سوسيال، كانوا تكوينات في تقنيات التأمين، تكوينات مهنية في خلق المقاولة، في الشغل، تكوينات في الانجينيوري مانجيريال، تكوينات في المالية العمومية وارتباطها بالضريبة. وبالتالي الكلية حاولت في كل مرة أنها عن طريق الفريق البيداغوجي من الأساتذة، وكذلك عن طريق مجموعة المتدخلين المهنيين، خلق تكوينات اللي كتحاول تلبي هذه الخصائص بعض المجالات البحث أو في بعض المجالات خصوصا مجالات العمل اللي مرتبطة بالمقاولة الخاصة وكذلك المقاولة المؤسسات العمومية وبعض الإدارات. الحمد لله أن خريجين ديال كلية سلا استطاعوا أنهم الحصول على وظائف عمل في الوظيفة العمومية في مؤسسات عمومية، وكذلك في مؤسسات خاصة من أبناء من الكل. وهذا راجع بالأساس كيف قلت القدرة الإبداع ديال الفريق البيداغوجي الأساتذة المؤسسة، وكذلك بالتعاون مع مجموعة ديال الفاعلين مهنيين، والجودة ديال التكوين في الأخير اللي كتحكم على هذه التكوينات. واللي كيف قلت لكم أن كل 3 أو 4 سنوات الخاصية لكلية سلا يمكن التكوين يفتتح غير في واحد الدورة معينة، وكيتبين بعد الفريق البيداغوجي بأنه كاين اون فورم دو ساتوراسيون، أنه كاين واحد هذاك الخصائص يمكن أنه ما بقاش بديك الحدة، وبالتالي الفريق البيداغوجي كيفكر في تكوينات أخرى. وهذه من الأشياء الإيجابية اللي جاب بها الإصلاح ديال 2003. الاسم كريم حسن أفليو، طالب بكلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية بسلا، حاصل على شهادة الإجازة بنفس الكلية بالموسم الدراسي 2013-2014، واستمريت في متابعة الدراسة بنفس الكلية بماستر قانون الشغل والعلاقات المهنية اللي عنده 3 ديال الأفواج. هذا العام هذا إن شاء الله غادي يتسالى المشروع ديالو. من ضمن الأسباب اللي كتجعل كلية سلا كتميز عن باقي الكليات أو الجامعات، من بينها كاينين أساتذة صراحة اللي هما حنا كنعتبروهم ولاد الشعب، كتشوف الأستاذ كيبذل مجهود مضاعف باش يوصل لك واحد المعلومة اللي هو تكبد عناء وضرب مجهود وبحث باش جبدها، وكتلقاه كيلقن الطالب. هذا اول امتياز نلاحظوا انا بين مجموعه من الكليات، بحيث اننا مشيت هذا ما تنضربوش في الجانب ديال الاستاذ،
مشينا للكليات، هذاك الشيء اللي مشينا للكليات وشفنا كاين بعض الاساتذه اللي تتلقاه شاد مقرر وتيعرض، ما تيلقنش، ما تيوصلش للطالب المعلومه، ما عندوش هو غرض واش الطالب استفد، وصلاته المعلومه ولا ما وصلاتش، عنده الاساس هو يدوز واحد عدد الساعات. ثاني حاجه هنايا في الكليه عندنا في سلا كنلقاو مجموعه من الاقسام يمكن الطالب يلجا ليهم ويراجع فيهم مع مجموعات. هذا الشيء اللي كنا كنديروا حنا في واحد الوقت. كتمشي للبيبليوتيك كتلقاها مقسمه، جانب ديال ليكونومي، الجانب ديال الدروه، الجانب ديال الدروه فرونسي، كل فئه كتبحث في واحد الجانب، وهذه من ضمن الحسنات اللي كنوجدوها. في اضافه لهذا كاين بالنسبه للشؤون ديال الطلبه كنلقاو جانب فضاء خاص بشؤون الطلبه، وكنلقاو عاوتاني التقسيم بالنسبه للكتابه العامه في واحد الجانب بوحدو حتى هو في الشؤون الاداريه كتمشي ليها. اضافه عندنا العماده هنايا السيد العميد والكتابه ديالو ولي فيس دوايو حتى هما كنلقاوهم كيهبطوا الحرم الجامعي، كيهبطوا للتيران، وكتلقاهم كيسهروا على مجموعه من الحقوق ومن الالتزامات ديال الطلبه. هو الاصلاح كيف نطروح دابا حاليا هو اصلاح اللي يحاول انه يصلح المنظومه بشكل عام، ومع نتكلم اكثر بما هو مرتبط بالجامعه. الكليه قد عن طريق التوافق وعن طريق اشراك الوزاره، عن طريق اشراك الفاعلين من اساتذه، من نقابه، من فاعلين اداريين، من مسؤولين، كتحاول انه تناقش مجموعه ديال الافكار اللي طرحها السيد الوزير من اجل اجراءاتها. وهذه الاجراءات بحكم التجربه ديالنا والتجربه ديال الفريق البيداغوجي والتجربه ديال الفريق كذلك الاداري، كنحاولوا نبسطوا ما امكن ونعطيو مجموعه ديال الحلول ومجموعه كذلك ديال الامكانيات اللي يمكن تنجح الاصلاح. هدفنا هو انه هذا الاصلاح نخلقوا له ظروف احسن للنجاح ديالو بناء على التجربه المتواضعه ديال المؤسسه. وحنا سايرين، كان لقاء اول، كان لقاءات في الوزاره، كانوا كذلك لقاءات كان لقاء في مراكش، وكذلك دابا عندنا لقاءات في كل مؤسسه التعليم العالي. عندنا لقاء اللي بالتالي المناقشات واعطاء مجموعه ديال المقترحات المرتبطه بالتوصيات اللي خرجت بها التوصيات ديال مراكش. والفروق البيداغوجيه في الشعاب كتشتغل على هذا الاساس، وقبل ان شاء الله 9 نوفمبر غنوفيو الوزاره بالاعمال ديالنا. اون فوا الواحد تيخرج من داك ما كتحس براسك بحال خرجتي من 4 ديال الحيوط وليتي ريسبونسابل على راسك. علاش؟ حيت حنا هنا في لافاك ما كاينش اللي تيقول لك دخل، ما كاينش اللي تيقول لك خرج. دونك تقدر تدخل، تقدر تخرج من راسك. انت بغيتي تدخل غتدخل، ما بغيتيش تدخل ما غتدخلش. دونك وليتي فوالا، وليتي مسؤول على راسك، وليت عندك لا ريسبونسابيلتي. هذا من واحد الناحيه وليتي كتحس براسك واش بصح انت قادر انك تكونترولي راسك ولا لا. حيت الا لا راه لافاك ماشي بلاصتك. باغ كونطخ الا كنتي بصح انت قادر تكونترولي راسك وقادر انك تجي في الصباح وتجي في داك البرد والشتاء وترونسبور وتدخل وتقرا، راه بلاصتك هنا. الكليه منذ الخلق ديالها السائرين عليها العمداء اللي كانوا من قبل ولا الفروق البيداغوجيه سهرات على انها تكون انشطه ثقافيه وانشطه اشعاعيه ورياضيه لكل كفاءات كل طلبتها. وبالتالي كبعض النتائج الكليه حصلت على مجموعه ديال الكؤوس في الانشطه الرياضيه، كذلك في الانشطه الفنيه. هناك مسؤولين عن الانشطه الثقافيه في المؤسسه ساهرين عليها، هناك كذلك مسؤول عن الانشطه الفنيه وموظفين وعندهم الحس الفني واخرين عندهم حس رياضي كيسهروا على انهم ياثروا على الطلبه، لانه الطالب من غير صحيح انه خصو يتعلم، خصو يتكون، خصو بحث علمي، ولكن ملي كنخلقوا له هذه الظروف ديال الانشطه الرياضيه والانشطه الموازيه والانشطه الفنيه كيعطي اكثر. والكليه حاز على مجموعه ديال الجوائز كيف قلت رياضيه وفنيه. والكليه كذلك سهرات على انه تخلقات مهرجان الوطني الجامعي الاغنيه المغربيه اللي لقى نجاح كبير، اللي غيكون ان شاء الله هذه السنه في الدوره الثانيه ديالو. كذلك سهرنا على اساس انه
تم خلق ملعب للكرة داخل في إطار بشراكة مع الاندهاش اللي ساعدتنا كثير، وبالتالي وبهذه الفرصة كنشكر السيد العامل والاندهاش اللي ساعدونا كثير. كذلك عندنا مشروع لبناء قاعة للأنشطة الثقافية والفنية. هدفنا هو أنه نخلق كل الإمكانيات لأن الطالب اللي كيجي للكلية يقرأ ويتعلم ويعبر على كل الكفاءات ديالو من أجل خلق مواطن صالح، مواطن اللي كيعطي البلاد، مواطن اللي كيحس براسو أنه كيبني هذا البلاد. كذلك كانوا تكوينات، وبالمناسبة كان تكوين عندنا في المؤسسة باقي لحد الآن، عندنا إجازة أساسية في المجتمع المدني والقانون، وبالتالي كان يتم تكوين فاعلين مدنيين وكذلك فاعلين اللي عندهم تكوين قانوني. هدفنا هو أنه مساهمة في هذا المجال من أجل تكوين مواطن صالح اللي كيبني. كنشوف ان الكليه حنا عندنا هنايا كاين واحد العلاقه ديال المد والزجر، علاقه ديال التسهيل المرفق بالنسبه للطلبه. الاداره هنا متساعده مع الطالب، يعني اي حاجه يحتاجوها الطلبه كيلقى الاداره في جنب، كتمشي اي حاجه يحتاج تسوي عليها كتلقى اللي غيجاوبك. هنا بالنسبه للعلاقه ديال الاداره مع بالنسبه للطلبه. وزيد على ذلك هنا عاوتاني كاين واحد المتنفس بالنسبه للطلبه اللي كيجيو من مناطق بعيده، كيلقاو هنايا الذات ديالهم بالنسبه لولاد المدينه ديال الرباط لا اولا خارج، كيلقاو هنايا يعني كاين واحد العلاقه الانسجام لا بين الاداره ولا بين الاساتذه المؤطرين. هذا من جهه. ومن جهه اخرى يعني ما كيجيو طلبه من كليات اخرى كيلقاو بان هنا في الكليه عندنا متنفس، كاين واحد التواصل ما بين مختلف الشرائح او الطبقات. هو التمديد، كاين المشروع ماشي تمديد، هو باش نكون واضح كيف ما تم تقديمه. هو المغرب غيحافظ على النظام ديال البولون، نظام 3 سنوات 5 سنوات و8 سنوات، 3 5 8، وبالتالي الاجازه ديما غتبقى اجازه ديال 3 سنوات. المغرب ما يخرجش من نظام بولون 3 5 8. ما هو مقترح هو واحد سنه تحضيريه او تمهيديه اللي غتمكن الطالب الحاصل على الاجازه من تطوير مهاراته في التواصل، مهاراته في التعبير على ذاته، مهاراته في مجموعه ديال المواد والمواد الانفتاح اللي غتساهم انه تحضروا اكثر للتكوين الجامعي، وكاين تحضير اكثر من اجل يمكن اعاده توجيه. كيف كتعرفوا انه مشكل ديال التوجيه في البلد، وبالتالي هذه السنه التحضيريه اللي يمكن الطالب فيها يقول يمكن غلط في التوجيه، نمشي لهذا التكوين بدل هذا التكوين. اذا كان كما تم شرحها هي سنه تحضيريه اللي ما تقيس المنظومه ديال 3 سنوات. الاجازه لحد الان كيف كيحكم القانون اجازه ديال 3 سنوات، وما كنظنش غيتم التراجع على 3 سنوات، هي سنه تحضيريه.